اي اختي اللي ما تخداتش التحاميل دياولي ديال double dose راه ما خدات حتى شي حاجة وما دارت حتى شي حاجه. قسما بالله البنات، بلا ما نشكر راسي، اللهم لك الحمد، التحاميل هادو ال top top، واعرين ما شاء الله، عطاو نتائج اللي حقيقية وفي ارقام قياسية اختي. ما كتغلاضيش من التحت نهائيا. غتاخدي التحاميل ديال double dose زائد الكريم ديال التسمين، ولا ديري غير الزيوت اللي قلت لكم، ولا تصاوبي الكريم بوحدك في الدار وتبداي اختي تتبعيهم. المهم انا اليوم البنات راه عندي لكم، ما صورت لكم لا البارح لا والبارح لا حتى شي حاجه، حيت اختي كنت خدامه في التحاميل ما شاء الله وفي اللحسه ديال الناس اللي عندهم. حبيبتي مازال كاين البرومو في التحاميل ديال double dose اختي، قسما بالله وعلى رقبتي انا كنتقلد بهم الى top top، لقاو نجاح كبير ما شاء الله. شوفي اختي، كتغلاضي غير من الفوق، ما كتهبطكش السمنة من التحت نهائيا. التحاميل ديال double dose اختي كيفيقوا ديك العضلة وكينوضوها وكيزرعوا فيها الدهون الحقيقية ما شاء الله. البنات لقاو نجاح كبير كبير تبارك الله ما شاء الله. اش غنقول لكم، اللهم بارك. المهم البنات جيت غير باش نقول لكم واحد المعلومه، راه ما غنبقاش نصيفط يعني الارسال يوميا. كتصيفطي الفلوس وما كنصيفط لك حتى يعني كل اثنين، غنبقى ندير الارسال كل اثنين، لانني البنات جيت اليوم باش نصيفط les commandes اللي عندي كاملين. اختي لقيت السلعة ما كفاتنيش نهائيا، ما كفاتنيش السلعة تبارك الله ما شاء الله، ما كفاتنيش. ودابا يعني وقت البنات مصيفطين déjà الفلوس، كيفاش غادي ندير انا دابا ليهم؟ وغير اليوم داخلين البنات بزاف مصيفطين الفلوس، يعني كيفاش غادي ندير لهم والسلعه ما كايناش؟ المهم انا درت audio في story باش البنات الكليانات كاملين اللي صيفطوا لي الفلوس يقراو، اللي بغات نرجع ليها فلوسها حتى توجد السلعة وتصيفط، واللي بغات تخلي باش نقيدها في l'agenda وتبقى حتى لنهار الاثنين ونصيفط ليها، دير بحال ما داروا البنات السيمانة الفايته. هاد البنات اللي خدمت ليهم اليوم راه من السيمانة اللي فاتت وهما مصيفطين الفلوس، يلا وصلاتهم النوبه. وقسما بالله البنات يا ما بقات عندي السلعه، بقاو هاد التحاميل هادو ديال واحد البنت هنا في بوجدور غادي تجي تديهم دابا، هما اللي بقاو. وعندي الكليانات ديالي في بوجدور هنا قسما بالله ما بقات لهم شي حاجه. البنات البانيو قسما بالله الا خوا، ما بقى عندي والو. هادو هما اللي كيطلعوا ويهبطوا عندي دابا في الدار ديال واحد السيده. المهم غادي نصاوبهم ان شاء الله واحد 3 ايام هكاك غادي نصاوبهم. ولكن البنات اللي بغات تصبر حتى نهار الاثنين غنبدا ندير هذا هو ال système، كل اثنين نصيفط. علاش؟ حيت التحاميل كيتقاداو بالزربه بالزربه بالزربه، راه تبارك الله ما شاء الله. هادشي علاش البنات. المهم اللي بغات تستافد من البرومو تصيفط من دابا تصيفط ان شاء الله. يلا البنات نهاركم مبروك، والله يسهل عليا وعلى اي وحده قلبها زوين. كوني متاكدة ربي غيسهل عليك. تبغي الخير للناس كوني متاكدة بان ربي غادي يعطيك الخير وغادي يسهل عليك. كوني قلبك فيه شوية د الحقد ولا واحد الذرة ديال الحسد، عارفه راك فين ما غتقربي تتوصلي غطيحي، ما عمرك غتوصلي نهائيا. ولكن الا كان قلبك زوين والله تتوصلي، كوني متاكدة. قد ما حقرك بنادم قد ما كتزيدي تطلعي، قد ما كيأذيك بنادم قد ما كتزيدي تشجعي وكتمرضي بفضل الله عز وجل. ايوا الله يعاونكم. حبيبتي ما فهمتكش شنو اللي بغيتي بالجمله، واش بغيتي هادوك الموكيطات ولا هادوك الفراشات ديال سميتو ديال الطبلة اللي كيداروا تحت الطبلة بالجمله؟ هادوك اختي ما كيجيبهمش مولاهم، ما كيبيعهمش بالجمله، لانه كيجيب واحد الكمية وتبارك الله كتباع عليه بالزربه، يعني كيجيب السلعة لراسو، ماشي هو براسو غير كيشري، يعني ماشي كيجيب quantité كبيرة ديال الجمله. فهمتي؟ هادشي اللي بغيت نقول لك. هما زوينين بزاف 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 وتبارك الله ما شاء الله، حتى في المنظر فاش كديريهم في الصاله وهذا كيعطي واحد المنظر زوين تحت الفراش تحت الطابله زوين بزاف. المهم راه تقريبا هاد السيمانة غيكونوا، هادشي اللي قال لي الاثنين الجاي غادي يكونوا ان شاء الله. حبيبتي كتسولي واش مازال كاين البرومو؟ مازال كاينه حبيبتي البرومو. البنات شوفوا شنو وقع ليا. اليوم راه ضليت ساده الواتساب النهار كامل، ما فتحته حتى ساليت les commandes اللي عندي كاملين، حتى ل4 د العشيه عاد فتحته، ولا 4:30 عاد فتحت باش بديت كنجاوب. لقيت البنات مصيفطين ليا الفلوس حيت البارح ما كانتش الخدمه، اليوم الخميس بداو كيصيفطوا. لقيت البنات بزاف مصيفطين ليا الفلوس والسلعه ما بقاتش اختي، التحاميل ما بقاوش. هذا commande ديال واحد البنت هو اللي كاين، حيت من البارح دارت معايا عليه وخلصاتني البارح في الحانوت واليوم غادية ليها به. اما التحاميل ما بقاوش عندي، يلاه غنعجنهم اليوم في الليل عاد غادي نعجنهم، ولا غدا في الصباح عاد غادي نعجنهم. خاصهم يخمروا شوية عاد باش يبداو يتحربلوا. المهم راكم عارفين وخاصني نخليهم ينشفوا، يعني حتى نهار الاثنين ان شاء الله عاد غادي يخرجوا التحاميل. بالنسبة التحاميل، الكريم، اللحسه، كل شيء حتى نهار الاثنين ان شاء الله عاد يغادي يخرج، لان ما بقاتش عندي السلعة البنات نهائيا. تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. بالنسبة للبنات الكليانات دياولي، كليانات دياولي وقرابات ليا وصحاباتي، حيت كاينين عندي شي كليانات ولاو صحاباتي، ما ساقوش الخبار للبرومو نهائيا. اليوم عاد كيعيطوا في الواتساب: اختي ما سقناش الخبار، ما درناش. هداك الشيء علاش البنات غادي نزيد لكم في البرومو هاد من الاثنين ان شاء الله حتى الاثنين الجاي، غادي يكون فيها غير البرومو ان شاء الله. هداك الشيء علاش البنات غادي نبقاو في البرومو ان شاء الله سيمانه كاملة ان شاء الله، من الاثنين حتى الاثنين الاخر ان شاء الله يا ربي. اللهم يسر يا سيدي ربي الكريم. المهم البنات اللي بغات نمرتي راه كاينه الفوق في ال profile ديال التيك توك. لا اختي كنجاوب، ولكن البنات خاصكم تعذروني، راه عندي الضغط في التليفون، داكشي علاش ما كنجاوبش بالزربه، وبالخصوص ديك الميساجات ما كنحملهمش. هضري معايا audio direct. ال message اللي كيكون فيه السلام اختي كذا راه كندير يلا صبيع، كندير لك like بحال هكا ولا قليب صافي. ولكن لا هضرتي audio راه كنجاوب، وكي خاصك الا مثلا صيفطي عاودي صيفطي باش الاوديوات يطلعوا الفوق، صيفطي وعاودي صيفطي باش يعاود يطلعوا ليا الاوديوات. راه اللي هبطات لتحت راه البنات راه ما يمكنش، راه بزاف ديال خاصني نجاوب، راه ما يمكنش نبقى هابطة لتحت. تصوري انت كتبقاي ساعة وانت غير كتجاوبي ولا ساعة ونص، راه بزاف. والمهم مهما جاوبتي وحده كتعاود سؤال واحد اخر وكتبقاي في ديك الدوامة ديال الواتساب، ما غاديش نوض. داكشي علاش وبزاف ديال البنات راه كندير ليهم bloque. بحال اليوم راه جوج اللي لقيتهم مصيفطين الفلوس ودايره ليهم bloque، وليت كنطيح في هاد المشكلة بزاف، كندير ليها bloque وكنلقاها مصيفطه وكتعيط ليا من رقم اخر. علاش؟ بالمختصر المفيد البنات، بقاي هضري معايا السلام كذا كذا، بغيت التحاميل، عندي المصران واش يجيو معايا ولا ما يجيوش معايا، عندي المعدة واش يجيو معايا ولا ما يجيوش معايا. كنعطيك الاجوبه، كنعطيك هذا صافي. قلتي عطيني الكود، كنعطيك الكود، كتفيرسي ليا الفلوس صافي. ماشي كنعطيك الكود ونهار الاخر كتعاودي تصيفطي سؤال اخر وكنشوف في الكود عندك ما صيفطيش، ونهار الاخر كتعاودي تصيفطي سؤال اخر وكتبقاي تسولي تسولي تسولي، وانا كنشوف الكود عندك ما صيفطي لا فلوس لا والو، كندير لك bloque. الا بقيتي 3 ايام وانت كتهضري وما صيفطيش كندير لك bloque بحال هكا. اما الا سولتي صافي الاسئلة المفيدة كنجاوبك عليها في البلاصه، كتقولي صيفطي الكود كنصيفط لك الكود، النهار الاخر صيفطي الفلوس. ما صيفطيش الفلوس عاودي هضري معايا وقولي لي اختي راه عندي شي ظروف ولا هادي، راه ما غنصيفطش لك اليوم، النهار الفلاني نصيفط لك صافي. الوقت اللي صيفطتي راه غادي باش ما نديرش لك bloque ونبقى عاقلة عليك، واخا انا ما كنعقلش البنات، ولكن النهار اللي غتصيفطي الفلوس كيخصك تقولي لي في الليل اختي راه غدا غادي نصيفط لك الفلوس، باش الا كانت السلعة نقول لك صيفطي، ما كانت السلعة نقول لك ما كاينش، حبسي ما تصيفطي حتى لبعدو ولا هذا. هذا هو البنات المشكلة اللي وليت كنطيح فيها دابا، كنخاف يبقى عندي نمره ما عندي ما ندير بها، خاصني نبلوكيها باش ما نبقاش نتبرزط. راه الواتساب عندي اختي كيكون خدام حتى كيولي التليفون بوحدو كيدير طب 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 طب، وشي مرات والله الا كيبقى يصوني يصوني، نبغي نجاوب ما كيبغيش يجاوب ليا، كيتبلوكا. كنبغي نقرا شي audio كيتبلوكا ليا. داكشي علاش البنات الله يستر عليكم غير عذروني، راه غير الضغط، داكشي علاش ما كنجاوبش في الوقت. ومنين كنسالي راه كنجاوب كلشي، واخا تكوني مصيفطه الفلوس. بحال اليوم راه البنات مصيفطين الفلوس وما جاوبت حتى ل4 د العشيه، ولقيت اللي مصيفطه ليا مع 10 الصباح، اللي مع 12، اللي مع الصباح بكري، كل وحده وكيفاش، وما جاوبت حتى ل4 د العشيه. وقلت لهم اللي بغات فلوسها تمشي تعطيني الكود نصيفطوه ليها، اللي ما بغاتش عادي عندها حتى نهار الاثنين ونصيفط ليها كلشي. قالوا البنات عادي خلينا، يعني كلشي جاوب، خليني حتى نهار الاثنين. فهمتوا البنات؟ صافي، هادشي اللي كاين حبيباتي. بقاو عذروني وتعاونوا معايا. انا دابا غادا خارجه نتقدى داكشي اللي خاصني ان شاء الله، حيت كريم التسمين خاصني ليه البذور اكبي، وخاصني ليه الزيوت كاملين خاصني، ما بقى عندي حتى شي زيت، وخاصني ليه سميتها زبدة الشيا. المهم خاصني بزاف د الحوايج، غادي نخرج نجيبهم دابا باش نصاوب الكريم وهذا صافي، ونعجن في الليل التحاميل. نقدر نعجنهم في الليل، نقدر نخلي حتى الغدا عاد نعجنهم. المهم اختي الله ييسر والله يعاون كل وحده كتخدم على راسها، ولكن كتخدم بذمه الله وبالنقا، وكتخدم يعني ما تضرش الناس. هادشي اللي كاين، الله يسهل على اي وحده. سلام حبوباتي. البنات اللي كيصونيو عليا في الواتساب ما كتجاوبيش ما كتجاوبيش، وكاينه اللي صونات عليا appel مكالمه، اختي ما كتجاوبيش، ياك ما بلوكيتيني، ياك ما هذا. لا اختي، ما بلوكيت حتى شي وحده، ولكن اليوم البنات راه عندي الضغط ديال les commandes، حيت راه ما صيفطتش هاد الايام، هاد 3 ايام هادي، حتى اليوم الخميس عاد صيفط. رانا البنات من لا فقت مشيت للحمام، ضربتها بواحد التحميمه مع الصباح بكري، جيت صافي غير جيت البنات بديت نيشان ب les commandes. ل 11 صيفط les commandes اللي عندي كاملين، اللي غادي الامانة صيفطو، واللي غادي ال Cash Plus صيفطو. وبقيت اختي صيفط عزيز صيفط ليا لكم الفوج الاول. ودابا اختي رجعت تغديت ودرت البصاره اختي نسخن بها عظيماتي، عاد رجعت نكمل les commandes اللي عندي كاملين، خاصني نصيفطهم مع 4 العشيه. المهم يكونوا واجدين باش يصيفطهم ليا عزيز في غزاله ان شاء الله، باش يخرجوا مع ديك 6 العشيه ان شاء الله يا ربي. المهم تغديت بالزربه وغادي نرجع نكمل les commandes اللي عندي كاملين ان شاء الله. بالنسبة للبنات اللي صيفطوا ليا غير اليوم الفلوس، فاش فتحت الواتساب لقيت بزاف ديال البنات مصيفطين ليا اليوم الفلوس على اساس البرومو داكشي، والبرومو غادي يسالي غدا الجمعه، يعني غادي واقيلا البنات غادي نزيد في البرومو ان شاء الله باش كلشي. حبيبتي كتسولي واش مازال كاين البرومو؟ مازال كاينه حبيبتي البرومو. البنات شوفوا شنو وقع ليا. اليوم راه ضليت ساده الواتساب النهار كامل، ما فتحته حتى ساليت les commandes اللي عندي كاملين، حتى ل4 د العشيه عاد فتحته، ولا 4:30 عاد فتحت باش بديت كنجاوب. لقيت البنات مصيفطين ليا الفلوس، حيت البارح ما كانتش الخدمه، اليوم الخميس بداو كيصيفطوا. لقيت البنات بزاف مصيفطين ليا الفلوس والسلعه ما بقاتش اختي، التحاميل ما بقاوش. هذا commande ديال واحد البنت هو اللي كاين، حيت من البارح دارت معايا عليه وخلصاتني البارح في الحانوت، واليوم غادية ليها به. اما التحاميل ما بقاوش عندي، يلا غنعجنهم اليوم في الليل عاد غادي نعجنهم، ولا غدا في الصباح عاد غادي نعجنهم. خاصهم يخمروا شوية عاد باش يبداو يتحربلوا. المهم راكم عارفين خاصني نخليهم ينشفوا، يعني حتى نهار الاثنين ان شاء الله عاد غادي يخرجوا التحاميل. بالنسبة التحاميل، الكريم، اللحسه، كل شيء حتى نهار الاثنين ان شاء الله عاد غادي يخرج، لان ما بقاتش عندي السلعة البنات نهائيا. تبارك الله ما شاء الله اللهم بارك. بالنسبة للبنات الكليانات دياولي، كليانات دياولي وقرابات ليا وصحاباتي، حيت كاينين عندي شي كليانات ولاو صحاباتي، ما ساقوش الخبار للبرومو نهائيا. اليوم عاد كيعيطوا في هذا في الواتساب، اختي ما سقناش الخبار، ما درناش هذاك الشيء. علاش البنات غادي نزيد لكم في البرومو هاد من الاثنين ان شاء الله حتى الاثنين الجاي غادي يكون فيها غير البرومو ان شاء الله. هذاك الشيء علاش البنات غادي نبقاو في البرومو ان شاء الله سيمانه كاملة ان شاء الله، من الاثنين حتى الاثنين الاخر ان شاء الله يا ربي. اللهم يسر يا سيدي ربي الكريم. المهم البنات اللي بغات نمرتي راه كاينه الفوق في ال profile ديال التيك توك. لا اختي كنجاوب، ولكن البنات خاصكم تعذروني، راه عندي الضغط في التليفون، داكشي علاش ما كنجاوبش بالزربه، وبالخصوص ديك الميساجات ما كنحملهمش. هضري معايا audio direct. ال message اللي كيكون فيه السلام اختي كذا، راه كندير يلا صبيع، كندير لك like بحال هكا ولا قليب صافي. ولكن لا هضرتي audio راه كنجاوب، وكي خاصك الا مثلا صيفطي عاودي صيفطي باش الاوديوات يطلعوا الفوق، صيفطي وعاودي صيفطي باش يعاود يطلعوا ليا الاوديوات. راه اللي هبطات لتحت راه البنات راه ما يمكنش، راه بزاف ديال خاصني نجاوب، راه ما يمكنش نبقى هابطة لتحت. تصوري انت كتبقاي ساعة وانت غير كتجاوبي ولا ساعة ونص، راه بزاف. والمهم مهما جاوبتي وحده كتعاود سؤال واحد اخر، وكتبقاي في ديك الدوامة ديال الواتساب، ما غاديش نوض. داكشي علاش وبزاف ديال البنات راه كندير ليهم bloque. بحال اليوم راه جوج اللي لقيتهم مصيفطين الفلوس ودايره ليهم bloque، وليت كنطيح في هاد المشكلة بزاف، كندير ليها bloque وكنلقاها مصيفطه وكتعيط ليا من رقم اخر. علاش؟ بالمختصر المفيد البنات، بقاي هضري معايا السلام كذا كذا، بغيت التحاميل، عندي المصران واش يجيو معايا ولا ما يجيوش معايا، عندي المعدة واش يجيو معايا ولا ما يجيوش معايا. كنعطيك الاجوبه، كنعطيك هذا صافي. قلتي عطيني الكود، كنعطيك الكود، كتفيرسي ليا الفلوس صافي. ماشي كنعطيك الكود ونهار الاخر كتعاودي تصيفطي سؤال اخر وكنشوف في الكود عندك ما صيفطيش، ونهار الاخر كتعاودي تصيفطي سؤال اخر وكتبقاي تسولي تسولي تسولي، وانا كنشوف الكود عندك ما صيفطتي لا فلوس لا والو، كندير لك bloque. الا بقيتي 3 ايام وانت كتهضري وما صيفطيش كندير لك bloque بحال هكا. اما الا سولتي صافي الاسئلة المفيدة كنجاوبك عليها في البلاصه، كتقولي صيفطي الكود كنصيفط لك الكود، النهار الاخر صيفطي الفلوس. ما صيفطيش الفلوس عاودي هضري معايا وقولي لي اختي راه عندي شي ظروف ولا هادي، راه ما غنصيفطش لك اليوم، النهار الفلاني نصيفط لك صافي. الوقت اللي صيفطتي راه غادي باش ما نديرش لك bloque ونبقى عاقلة عليك، واخا انا ما كنعقلش البنات، ولكن النهار اللي غتصيفطي الفلوس كيخصك تقولي لي في الليل اختي راه غدا غادي نصيفط لك الفلوس، باش الا كانت السلعة نقول لك صيفطي، ما كانت السلعة نقول لك ما كاينش، حبسي ما تصيفطي حتى لبعدو ولا هذا. هذا هو البنات المشكلة اللي وليت كنطيح فيها دابا، كنخاف يبقى عندي نمره ما عندي ما ندير بها، خاصني نبلوكيها باش ما نبقاش نتبرزط. راه الواتساب عندي اختي كيكون خدام حتى كيولي التليفون بوحدو كيدير طب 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 طب، وشي مرات والله الا كيبقى يصوني يصوني، نبغي نجاوب ما كيبغيش يجاوب ليا، كيتبلوكا. كنبغي نقرا شي audio كيتبلوكا ليا. داكشي علاش البنات الله يستر عليكم غير عذروني، راه غير الضغط، داكشي علاش ما كنجاوبش في الوقت. ومنين كنسالي راه كنجاوب كلشي واخا تكوني مصيفطه الفلوس. بحال اليوم راه البنات مصيفطين الفلوس وما جاوبت حتى ل4 د العشية، ولقيت اللي مصيفطه ليا مع 10 د الصباح، اللي مع 12، اللي مع الصباح بكري، كل وحده وكيفاش، وما جاوبت حتى ل4 د العشية. وقلت لهم اللي بغات فلوسها تمشي تعطيني الكود نصيفطوه ليها، اللي ما بغاتش عادي عندها حتى نهار الاثنين ونصيفط ليها كلشي. قالوا البنات عادي خلينا، يعني كلشي جاوب، خليني حتى نهار الاثنين. فهمتوا البنات؟ صافي هادشي اللي كاين حبيباتي، بقاو عذروني وتعاونوا معايا. انا دابا غادا خارجه نتقدى داكشي اللي خاصني ان شاء الله، حيت كريم التسمين خاصني ليه البودور اكبي، وخاصني ليه الزيوت كاملين، خاصني ما بقى عندي حتى شي زيت، وخاصني ليه سميتها زبدة الشيا. المهم خاصني بزاف د الحوايج، غادي نخرج نجيبهم دابا باش نصاوب الكريم وهذا صافي، ونعجن في الليل التحاميل. نقدر نعجنهم في الليل، نقدر نخلي حتى الغدا عاد نعجنهم. المهم اختي الله ييسر والله يعاون كل وحده كتخدم على راسها، ولكن كتخدم بذمه الله وبالنقا، وكتخدم يعني ما تضرش الناس. هادشي اللي كاين، الله يسهل على اي وحده.